السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل دار كنلقاو فيها مريض أو جوج أو ثلاثة ديال الناس اللي مرض بهذا المشكل اللي هو مرض العصر. حتى أنا كنت بحالكم مريض وداز عليا الحمد لله، ولكن لقيت الحل بفضل الله تعالى. نشروا هذا الفيديو وما تخليش عندك الله يرحم لك الوالدين. نبداو على بركة الله بالزربة إن شاء الله. كناخذوا الحكاكة وكناخذوا العسل الحر وكنحتاجوا الزنجبيل. كنحكوا كما شفتوا هنا الزنجبيل مقدار قد هكا تقريبا واحد 100 غرام، وكنجيبوا العسل حر كما كتشوفوا وكناخذوه بهذه الطريقه هكا وكنوضعوه ان شاء الله بحال هكا في الزنجبيل وكنعطيوه الخاطر. كنبقاو كندوزو بهذه الطريقه هذه حتى كيطلق الماء ديالو. ها هو يعني من بعد غادي يطلق الماء بلاتي. ها هو كنبقاو نديرو بهذه الطريقه حتى كيطلق الماء ديالو. ملي كيطلق الماء ها هو غادي يطلق الماء، هذاك الماء ديالو كنخليوه واحد 3 أو 4 سوايع ان شاء الله. من بعد كناخذوا الماء ديالو وكنشربوه عادي، ما تخافوا حتى من شي حاجه. الناس ديال السكري لا، كناخذوا الوليدات الصغار نعطيوهم معلقه صغيره، الناس الكبار نعطيوهم معلقه كبيره 3 4 ديال المرات. ما تخافوا حتى من شي حاجه، فالحمد لله غادي يعطيكم ان شاء الله المفعول وغادي تشكروني ان شاء الله، والشكر لله عز وجل. فديروا هذه الوصفه هذه الزنجبيل والعسل ان شاء الله لهذا المرض اللي عندكم دابا اللي مأرقكم باذن الله. بارطاجيو الفيديو في سبيل الله. استودعكم الله.